السلام عليكم. اليوم غادي نقترح عليكم واحد الطريقة بسيطة بزاف باش انكم تكتبوا la production écrite. هاد الطريقة هادي غتخلي اي واحد فيكم، مهما كان ال niveau ديالو في الفرنسيه، انه يتمكن انه يكتب la production écrite نهار الامتحان الجهوي. هاد الطريقة هادي تتصلح للمواضيع كاملين اللي تيتحطوا في الامتحان الجهوي ديال التاسعه. علاش؟ لحقاش المواضيع اللي تتحطوا في الامتحان الجهوي دائما تيكونوا بنفس الطريقة وبنفس الصيغه. داكشي علاش اليوم هاد الطريقة هذه اللي غنقترحها لك اليوم غادي تنفعك بزاف. Alors la production écrite اللي غنخدمو عليه، ولا الموضوع ديال la production écrite اللي غنخدمو عليه هو هذا. Donc le sujet، تيكون عندك le sujet بحال الطريقة هذه، دائما le sujet بحال الطريقه، و تيقول لك كتب لنا واحد l'histoire، une histoire، un récit، d'accord؟ Très bien. Donc نعاودو نكررها بالنسبة اللي تيقول لك واش يحطوا لنا une nouvelle policière. الا حطوا لك nouvelle policière، غادي يعاودوا لك، يقول لك مثلا حكي لنا على شي جريمة وقعت وحضرتي لها. هذا اقصى ما يمكن تحط لك في la nouvelle policière. ومن مستحيل مستحيل يقول لك كتب لي la production écrite بالطريقة اللي قريتوها في القسم، d'accord؟ بمعنى la situation initiale، les péripéties، et cetera et cetera. داكشي ما تيكونش نهائيا. وممكن ترجعوا لجميع النماذج ديال الامتحانات الجهوية وتمشيو la production écrite وتاكدوا بنفسكم، وتلقاو باللي jamais jamais de la vie ما عطاوهم انهم يكتبوا une nouvelle policière زعما، ولا يكملوا شي حاجه، يكملوا مثلا يعطيو la chute ولا يعطيو la situation initiale، jamais de la vie، d'accord؟ هنا تعطيوكم تكتبوا واحد l'histoire اللي وقعت لكم نتوما، وحتى لما وقعت لك تتخيلها وتكتبها، d'accord؟ تفهمنا؟ Donc هاد القضية هادي ما تعاودوش انكم تشغلوا بها راسكم. Très bien. Alors le sujet هو هذا، ودائما le sujet اللي تيكون عندنا هنا تيكون عنده علاقة ب le texte اللي تيعطيكم في الامتحان، يعني تيخرجوا واحد الفكرة من le texte وتيعطيوك عليها وتحكي لنا انت بحال داكشي اللي وقع le personnage principal في داك le texte، تيعطيك انت تحكي la même chose. Il t'est arrivé à toi aussi، يعني حتى انت وقعت لك، un jour d'être injustement accusé، d'être injustement accusé، يعني اتهموك باطل، يعني اتهموك بشي حاجة ما درتيهاش. Montré comme coupable، voilà، يعني بحال متهم، par quelqu'un، يعني هذا الشخص ممكن يكون un proche، un professeur، un voisin، et cetera، يعني شي واحد هذا الشخص هذا، ton père، ta mère، ton frère، ta sœur، المهم اتهموك بشي حاجة ما درتيهاش، de quelque chose que tu n'as pas fait، شي حاجة اللي ما درتيهاش. واحد جا اتهمك بشي حاجة ما درتيهاش، voilà، très bien. هذه تقدر توقع لاي واحد منا، ça y est. ولاني هذا le sujet، هذا الموضوع هذا مهم بزاف. علاش؟ حقاش هو اللي تنستعملوه في ال premier paragraphe باش نبداو ال récit ديالنا، d'accord؟ ضروري هذا تنحتاجوه. Très bien. هنا تيجي الحاجة الاساسية واللي مهمة بزاف، هي هذه هي la consigne. هذا le sujet وهذه la consigne، يعني شنو مطلوب منك دير؟ Rédige un récit en pas plus de 12 lignes. شتو تيقول لك؟ ما تفوتش 12 سطر، يعني ما مطلوبش منك تكتب بزاف. داكشي علاش الا انا غنحط لكم جميع les liens، كاع les فيديوهات اللي درت فيهم la production écrite، غنحط لكم اليوم في هذا صندوق الوصف ديال هاد la vidéo. ممكن تدخلوهم وغتشوفوا بلي تنخدم جميع les productions écrites بنفس الطريقه، وكلهم قصار، بمعنى انك نتايا ما مطلوبش منك تكتب بزاف، مطلوب منك تكتب بطريقة صحيحه، d'accord؟ وتكتب في داك الموضوع اللي مطلوب منك، d'accord؟ داكشي علاش هاد الطريقة اللي قلت لك اللي غادي نخدمو بها واللي déjà خدمت بها les sujets الاخرين غادي تساعدك بزاف، لحقاش ساهله وما تحتاجش منك شي مجهود كثير. Donc rédige un récit en pas plus de 12 lignes en décrivant ce que tu as ressenti à la suite de cette accusation injuste. يعني حكي لنا هاد القصة وفي نفس الوقت وصف لنا المشاعر ديالك، ce que tu as ressenti. دائما هاد القضية ديال les sentiments تتكون دائما دائما، يقولك حكي لنا شنو وقع ووصف لنا المشاعر ديالك، ça y est. داكشي علاش نتوما خصنا نركز لكم على هاد القضيه، مهم. لاحظوا معايا عاوتاني. Pour réussir ta production، tu respectes les étapes suivantes. يعني باش هاد la production écrite يكون ديالك ناجح ومزيان وتجيب عليه نقطة زوينة، خاصك ولا بد تحترم هاد les étapes. شحال les étapes هنايا؟ ثلاثة les étapes، بمعنى انك نتايا خصك تكتب ثلاثة ديال les paragraphes، ثلاثة ديال الفقرات. الفقرة الأولى غتهضر فيها على les circonstances. الناس اللي ما تعرفوش les circonstances، بمعنى le temps. فوقاش وقعت ديك l'histoire, le lieu فين وقعت هاد l'histoire, و l'événement هو هاد le sujet هذا، يعني شي واحد اللي اتهمك باطل. هادشي هاد ثلاثه العناصر تيكونوا في premier paragraphe، يعني في الفقره الاولى تتقول فوقاش وقع داكشي، quand l'histoire s'est passée, où se passe l'histoire يعني فين، و qu'est-ce qui s'est passé، شنو وقع، هذا هو l'événement. وهادشي غادي تشوفوه دابا نيت من نبداو نكتبو في هذا الموضوع le sujet ديالو. وهادشي خصك تطبقو على اي شي حاجه انت تيطلب منك تحكي شي حاجه، ديك الحاجه اللي وقعت لك توقع في واحد الوقت معين، في واحد المكان معين، وتتحكي له شنو وقع بالضبط. Ce que tu as fait pour te défendre، شنو درتي باش تدافع على راسك؟ يعني غتحكي لنا، يعني bien sûr انت تتهمك شي واحد، ما غتبقاش جالس، donc خصك تقول لنا شنو درتي باش تدافع على راسك. Ce que tu as fait pour te défendre. Très bien, ça y est. Ce que tu as ressenti suite à cet événement. Ressenti بحال قلنا sentiment، يعني شنو حسيتي من بعد هاد l'événement هذا، شنو الاحساس ديالك. Donc شوفوا هنايا عندنا ثلاثه ديال les parties، ثلاثه ديال المراحل، بمعنى ثلاثه ديال les paragraphes. كل paragraphe غتخصصها لواحد من هاد الامور: les circonstances, les actions، يعني شنو وقع، وهنايا غتقولنا باش حسيتي. هادشي دائما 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 تيتحط في الامتحان ديال في ال production écrite، الامتحان جاوي. هاد المراحل ثلاثه دائما تيتحطوا دائما، ما كاينش شي sujet. سير خذ اي نموذج ديال امتحان جهوي وشوف بلي غتلقى هاد المراحل ضروري ما تيطلبوهم منك. Raconte، وصف لنا المشاعر ديالك، حكي لنا شنو وقع وقلنا المشاعر ديالك. C'est bon، دائما هكا. Donc هذا هو le sujet. دابا غنشوفوا كيفاش اننا ممكن نخدموا هاد le sujet بهاد الطريقه اللي قلت لكم. Ça y est، وانتم تشوفوا بلي طريقه بسيطه وسهله بزاف. لاحظوا معايا هنايا. Donc هذا هو طريقه كتابه. شوف، ملي تنقول الطريقه، انا تنقترح عليك هاد الطريقه، يعني ماشي هاد الشيء راه قران منزل، يعني خصك دير بحالي. لا، انا تنبغي نعطيك واحد النموذج، واحد الطريقه اللي ممكن تكتب بها la production écrite ديالك، بمعنى انك انت تدخل الامتحان ماشي غتبقى غير تفتف وشنو غندير باش نبدا باش غادي. لا، تنعاونك باش انك تكتب la production écrite. كاين الكثار اللي تيقول واش هذا الموضوع هو اللي يتحط. راه ما كاينش شي موضوع تيتعاود في الامتحان الجهوي. انا تنعطيك غير طريقه باش تبدا، باش ما تبلوكاش. كاين شي واحد تيجي ال blocage. شنو هو ال blocage؟ يعني نتايا ما تجيك حتى شي فكره، ما تعرف باش تبدا. علاش نعطيك هاد النماذج الامتحانات هكا؟ من جهه باش ان ال vocabulaire ديالك، تنمي ال vocabulaire ديالك، يعني تلقى جمل تلقاهم تقدر كاع تحفظهم وتلقاهم وتقولهم، ومن ناحيه اخرى نوريك كي دير تبدا la production، كي دير تكتب، شنو مطلوب منك. Ça y est، وشنو خصك دير. هادشي مهم، يعني بمعنى انني تنعطيك شنو تنعطيك، voilà، تنعطيك واحد الحل باش ما تبقاش مبلوكي، تمشي ودوز الامتحان. Ça y est، انت عارف شنو، انت داخل الامتحان وانت عارف شنو دير، ماشي بحالنا حنا ملي كنا ندوزو ما كنا تنعرفو شنو غيتحط لنا، ما كناش نعرفو شنو هي الاطار المرجعي، شنو الدروس. المهم تمشي وعينك مغمضين، بحال شي رمانه تفتحها وتكتشف شنو فيها. دابا لا، بل الحمد لله نتايا اي واحد فيكم ممكن ينجح، اي واحد فيكم ممكن يكتب la production écrite. Très bien. Alors شنو قلنا؟ كاين ثلاثه المراحل. شوفوا شحال كتبت انا، ما كتبتش بزاف. شحال كتبت؟ 1 2 3 4 5 6، كتبت ستة سطور، voilà، ومنظمين. شوف شحال منظمين. Alors اهم حاجه هو تنظم la production écrite ديالك وتكتب في داك الموضوع وتكتب شي حاجه بسيطه وسهله وانت اللي تعرف لها، d'accord؟ يعني ما مطلوبش منك تكتب بزاف. Alors نبداو ال premier paragraphe. Alors في ال premier paragraphe دائما شنو قلنا؟ تيقول لنا les circonstances. الا رجعنا لداكشي اللي طلبوا منا، ها هما les circonstances، بمعنى le temps و le lieu و l'événement. اجي نشوفو كي نديرو نكتبو هاد الثلاثه ديال الامور. Alors بالنسبه le temps، دائما تقول واحد le temps في le passé، شي حاجه في الماضي. هنا مثلا انا درت l'année dernière، l'année dernière العام الماضي، يعني تقدر تقول le mois dernier, la semaine dernière، ولا كاع ما ديرش كاع هاد الطريقه، تقول quand j'avais 8 ans، مي كان عندي 5 سنين، مي كان عندي 6 سنين، d'accord؟ ولا يعني عادي، يعني le temps, l'année dernière, alors que je. هاد جوج شكون هما؟ دابا انا حطيت لك ال personnages هادو اللي بالخضر، دوك الاسهم اللي بنفس اللون راه عندهم نفس الحاجه. Donc هنايا، donc هذا le temps، le temps فوقاش وقعت هاد l'histoire؟ L'année dernière, alors que je هو انا. ضروري هاد l'histoire نحكيها انا، انا هو le sujet principal. و تيكون عندي واحد le sujet. شكون هو هاد الثاني؟ هاد الثاني هو اللي اتهمني، d'accord؟ انا وشكون اتهمني. Donc alors que. Alors que هاد alors que علاش درتها لكم؟ هو هي انك كنتي تدير واحد الحاجه ووقعت داك l'événement. علاش تنقول لكم هاد alors que؟ في الوقت العام الماضي، في الوقت الذي كنت ألعب فيه أمام المنزل، alors que je jouais devant ma maison. وشوفوا هنا le verbe، راه les verbes خصو يكونوا في ال passé simple وفي l'imparfait. هذا كنت تلعب حدا الدار، هذا l'imparfait. Alors que je في مي كنت تلعب في الدار devant ma maison, notre voisin، جار ديالنا، vint. هذا le verbe venir، جا، je vins, tu vins, il vint. هذا خصكم تحفظوه مزيان. Notre voisin vint m'accuser. شوف هاد vint, vint m'accuser d'avoir cassé la fenêtre de sa maison. جا واتهمني بلي انني هرست، cassé la fenêtre de sa. هذا شنو هو؟ هذا هو le sujet، هذا هو l'événement, d'accord? هذا هو l'événement اللي عطينا هنايا. Donc انا عطيت le temps, le lieu هو devant ma maison, l'événement يعني casser la fenêtre de sa, m'accuser d'avoir cassé la fenêtre de sa maison. هذا هو l'événement, d'accord? هذا هو l'événement, voilà, d'accuser d'avoir cassé la fenêtre de sa maison. هذا accuser انا جبتها من le sujet اللي كاين كاع في الاول، ها هو، ها هي accuser d'avoir, m'accuser d'avoir cassé donc la fenêtre de, donc اتهمني بشي حاجه. Donc انا خصني نعرف اتهمني بشي حاجه، مثلا سرقت له البيكالا ديالو ولا سرقت له التليفون ديالو ولا مثلا هرس له شي شجره. المهم انت تعرف، انت تبدا, d'accord? Très bien. Alors on répète: l'année dernière, alors que je jouais devant ma maison, notre, alors que ضروري تبقاو تبداو بها، مهمه بزاف، غادي تساعدكم باش انكم تقولوا باللي انه في الوقت اللي كنت ندير فيه شي حاجه ها شنو وقع. L'année dernière, alors que je jouais devant ma maison, notre voisin vint m'accuser d'avoir cassé la fenêtre de sa maison. هذا le sujet. D'accord? Très bien. احنا سالينا le premier paragraphe. عطينا le lieu, عطينا le temps, عطينا le lieu هو devant ma maison. D'accord? Donc هذا le lieu. Très bien. Notre voisin vint m'accuser d'avoir cassé la fenêtre de sa maison. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غندوز deuxième paragraphe، نحكي شنو وقع من بعد ما تهمني شنو وقع. Le voisin appela. هادو les actions، ها les actions يعني الافعال اللي خصني. جوج شحال الافعال استعملت انا؟ ثلاثه الافعال، pas plus, d'accord? ثلاثه الافعال فاش مصرفين؟ هادو كلهم مصرفين في la passé simple. علاش؟ باش راني تنحكي, d'accord? تنعطي شنو وقع. Le voisin appela mes parents، عيط les parents ديالي، pour les informer de cette mauvaise nouvelle، يعني باش يخبرهم بهذا الخبر السيء. Ils étaient fâchés de moi، يعني كانوا يعني voilà كانوا غضبانين مني. Ils étaient fâchés de moi. J'étais innocent، كنت بريء. J'étais innocent, d'accord? Alors شنو دابا هنايا تنقول كي شنو درت؟ Je leur demandai de vérifier les caméras de surveillance. طلبت منهم انهم يتحققوا من الكاميرات، les caméras de surveillance. ومن بعد شوف تنختصر داكشي بما امكن. Ils découvrirent، هذا le verbe découvrir في ال passé simple، ils découvrirent que l'enfant du voisin était le coupable. واكتشفوا باللي ان l'enfant هو ديال داك le voisin هو المتهم، يعني هو اللي هرس la fenêtre. هانتوما شوفوا شحال ال paragraphe، هادي ال paragraphe الثانية بسيطة وسهلة، استعملت فيها ثلاثة ديال les verbes. حتى انت تكتب بهاد الطريقة وتكون متأكد اي مصحح غادي يصحح لك la production écrite وكتبتيها بهاد الطريقة هادي واحترمتي الموضوع اللي انت كاتب فيه، يعطيك 8 ديالك وهو مغمض عينيه. Ça y est، لحقاش ما كاينش، ما غاديش دير les fautes. شوفوا les phrases اللي كتبت، des phrases simples وساهلين، وما كاينش شي واحد فيكم اللي يقرا هاد la phrase هادو دياولي وغادي تجي شي حاجه صعيبه، كلشي ساهل. Donc voilà, appela, demander, découvrir, voilà. وتنكتب جمله تندير point، تنكتب جمله تندير. شوف هاد الجمله شحال قداش صغيره، j'étais innocent point. Ça y est. شحال من جمله هنا درت؟ 1 2 3 4 5، 5 phrases. نكتب جمله وندير point، ندير voilà. Ils découvrirent que l'enfant du voisin était le coupable. هنايا حكيت شنو وقع بالضبط, d'accord? Très bien. من بعد شنو بقى لي؟ بقى لي نعبر على les sentiments ديالي. Les sentiments تنخليو لها، واخا تكون عندك غير سطر، شتي غير سطر باش تعبر الاحساس ديالك، غير سطر، غادي تنقز واحد السطر. شوفوا انا شحال الفراغ اللي تنخلي ما بين ال paragraphe وال paragraphe باش le texte ديالي يكون زوين ونقي و attirant، يعني تيجلب الانتباه. ها تنقز واخا يكون عندي غير سطر فيه les sentiments، كتبو paragraphe بوحدو. C'était vraiment des moments. هاد la phrase ديال les sentiments عقلوا عليها، حفظها. باش ديرها. Donc ضروري اي production écrite كتبتيها تسالي بهاد الجمله: c'était vraiment des moments inoubliables. كانت لحظات لا تنسى، لحظات لا تنسى، سواء كانت لحظات زوينه ولا خايبه. C'était vraiment des moments inoubliables. Pourtant, مع ذلك، pourtant j'étais très heureux. هاد très heureux تقدر تبدلها، مثلا كنتي تحكي شي حاجه اللي حزينه غتقول j'étais très triste. مثلا هنايا غادي دير triste, j'étais très triste مثلا voilà, de quelque chose، ولا j'étais très heureux، ولا j'étais très triste de. هنا مثلا تهضرنا على البراءة ديالو: j'étais très heureux de mon innocence، يعني كان سعيد بالبراءة ديالو. Ça y est, très bien. هادو هما les sentiments. Donc هكا تنكتبو la production écrite. ما كاينش مشكل، راه ما كاينش مشكل في la production écrite. راه حنا عندنا داك التخوف منه. انت مين تعرف المراحل اللي خصك تكتب في اي production écrite، وباش غادي تبدا وباش غادي تسالي وشنو خصك دير، كون متاكد بلي ما غاديش يبقى عندك الخوف من la production écrite. Ça y est. ولكن المشكل هو انك ما تكونش عارف شنو يعطيوك، ما تعرفش عارف شنو باش تبدا وشنو غادي تسالي. هنا تيكون صعيب. مثلا هاد الطريقه هذه خدموا بها اي موضوع بغيتو وصيفطوه ليا في commentaire في اليوتيوب مثلا، d'accord، وغادي نصححو لكم وغادي نصيفطو لكم. هادشي خصك تريني عليه بزاف. خدم واحد جوج سوجيات، ثلاثه les sujets، ماشي مشكل. صيفط لي، اي واحد خدم شي حاجه يصيفطها لي ونصحها له، وكذلك نوجهو نقول له شنو يدير حتى يخدم. ماشي تحرزو، الا حرزتي عرف بلي غادي يضربك على الموضوع ديالك وغادي يعطيك صفر. Déjà غادي تكون كاتب خارج الموضوع. في حالة انك الا صيفط لك شي واحد في التليفون ولا شي حاجة ديك الساعة، انا ما تنصحكش بالقضية لحقاش تغامر بزاف، d'accord. اما الا خدمتي هذا، ما يمكنش شي واحد حياته كامله هو تيقرا الفرونسي وفي الاخر ما يعرفش يكتب واحد ستة سطور بحال هكا. Ça y est. Donc غير يكونوا منظمين ويكونوا ساهلين، وغادي تشوف بلي انك ممكن تكتب la production écrite. Donc جربوا هاد الطريقه هذه، صيفطوا لي des productions écrites كتبتوهم نتوما وغادي نصحهم لكم. Donc تبارك الله عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.